يابا يما الليل كله يابا يما. هذه الليلة السودة اللي مش باين لها منام. الليلة السودة طبيعي. يابا يما الليل السودة دي الأطرش اللي ما بيردش ده. جوازنا كان الشربة فوار ولا دخلت نفخت جوه ماليش عارف مين؟ المعلم ده مش موجود. مين؟ المعلم ده مش موجود. شكله مشاك من جوه.